انت مات اليوم. كانت مات الصباح. اخبار. إنا لله وإنا إليه راجعون. محبوب الكبار والصغار. يعرف بحق الموت الفنان الخطير عبد الرحيم التونسي اللي احتل الحضور ديال الفنانين كاين كنشوفوا بعض الفنانين وليس الكل. في البداية أحييكم بتحية الإسلام، وتحية الإسلام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبابي الكرام، يقول الله عز وجل في القرآن الكريم: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. الله يجعلنا من الفائزين، قولوا آمين. أحبابي الكرام، في هذه اللحظة تنشيعوا هاد الحباب ديالنا، منهم هاد السيد هذا ومنهم الفقيد ديالنا سيدي عبد الرحيم التونسي الملقب عبد الرؤوف. عاشرناه سنين واعوام، الاباء ديالنا والاجداد ديالنا كلهم عاشوا مع هاد السيد هذا. افتقدنا هاد الهرم من الاهرام اللي كاينين في المغرب ديال المسرح. نطلب الله عز وجل يرزق الاهل ديالو والوليدات ديالو والزوجة ديالو والخوت ديالو والخواتات ديالو والعائلة كلها، الله يرزقهم الصبر والسلوان. احبابي الكرام، انا تنخاطب الوليدات، تنخاطب الاحباب، راه ماشي نتوما اللي فقدتوا هذا الحبيب هذا، كنا فقدنا هذا الهرم، هذا السيد عبد الرحيم كنا فقدناه. كل الناس كلهم بكوا عليه هذا السيد هذا، لان هذا السيد هذا ما تيتعوضش، والله ما يتعوض، لان واحد الانسان اللي القلب ديالو كبير، وكما قالوا الاخوان اللي ديال المقاومة كان مقاوم، والله يرحمه في هذا النهار. ما نكثرش عليكم احبابي الكرام، لان الدعاء هو العبادة، لان النبي عليه الصلاة والسلام قال ادعوا لاخيكم من مشاو يدفنوا جعفر بن ابي طالب، قال لهم ادعوا لاخيكم فانه الان يسال، لان الموت موعظة، الموت هي واعظ. والنبي عليه الصلاة والسلام غادي يختم بالحديث اللي قال لك اللي مشى مع الجنازة وصلى عليها عنده قراط، واللي مشى مع الجنازة وصلى عليها وحضر الدفن عنده قراط، والقراط هو مثل جبل احد في الحسنات. فالله يثبت لكم العمل. من الاخوة اللي شرفونا، من المسؤولين، من الناس ديال الدرب، من الاطر، من الممثلين، كل شيء اللي حضر معنا، الله يعشر الخطوات ديالكم، الله يجعل العمل لله. هاد المرحومين اللي حضرنا فيهم، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافيهم واعف عنهم، اكرم نزلهم وسع مدخلهم، اللهم نقهم من لدنهم خطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس، وسع لهم في قبورهم، اجعل قبورهم روضا من رياض الجنة، اجعل قبورهم مزارا لملائكتك يا ربي. هاد الاخوان ديالنا دخلوا الى بابك، هذه هي الباب ديالنا، هذه هي الدار. اللهم تقل موازين الحسنات، الله يشفع به القران، الله يجعل القران شفيعا لهم وونيسا لهم في قبورهم. الله يثبتهم عند السؤال، الله يثبتهم عند السؤال، الله يرزق الاهل ديالهم، وليداتهم، بنياتهم، الخوت ديالهم، العائلة، النساب، الجيران، الله يرزقهم الصبر والسلوان. الله يصبرنا في الفراق ديال هاد الحباب ان شاء الله، الله يصبرنا ان شاء الله تعالى ويجعلنا من الصابرين. الاخوان اللي شرفونا جاوا من بعيد قريب، الله يعشر الخطوات.